النهاردة هنتكلم عن حاجتين في الحقيقة، مش حاجة واحدة. احنا قلنا رحلة التاسك في شركة التسويق، هنضيفوا ليها كمان جزئية علاقتك مع زمايلك في شركة التسويق. يعني هندخل دي في النص كده ان شاء الله، فيكون الموضوع في اللذيذ. محمد نبيل، هي الحلقة دي هتنزل على اليوتيوب؟ ان شاء الله هتنزل على اليوتيوب يوم الثلاث ان شاء الله. طيب، الأول شركة التسويق دي بتتكون من إيه؟ يعني إيه الأعضاء اللي بيكونوا حاجة اسمها شركة تسويق؟ بيكون عندك في شركة التسويق واحد فاوندر أصلا، اللي هو طلع الشركة نفسها، اللي هو أنا اللي عملت الشركة ديت. بيجي معاه بقى الناس اللي بتساعده، زي مثلا شخص مثلا زي أكاونت مانجر، زي مودريشن، زي الجرافيك ديزاينر أكيد، زي الكونتنت كريتور، زي السيو، زي مثلا الاتش ار. كل الاشخاص دول بيكونوا المنظومه نفسها بتاعه شركه التسويق. فجميل جدا الكلام ده. نخش بقى، يعني الدنيا ماشيه ازاي، التاسك ده بيجي ازاي، والدنيا بتكون عامله ازاي. طبعا في شخص اسمه سيلز، يعني الشخص اللي بيشتغل سيلز. اول موضوع خالص، هم الشركه عاوزين عملاء زي ما انت بالظبط تحتاج عميل، فبيعينوا شخص يكون شغال سيلز. هو ده اللي بيبدا يعني يروح للعميل كده يقول له ايه، والله احنا عندنا شركه كذا كذا كذا، نقدروا نعمله معاك كذا كذا كذا، انت عاوز ايه؟ شوف الدنيا اللي انت عاوزها وانا اقدر انفذها لك. فبيبدا يروح الشخص ده، سواء بقى عن طريق الاونلاين، سواء ان هو يروح له اصلا من المكان نفسه، يبدا يتكلم معاه ويعرض عليه العروض اللي موجوده. ومن هنا بيبدا مثلا العميل يوافق وتمام، انا ما عنديش مشكله، عاوز اشتغل معاكم. يدخل على الطور اللي بعد كده، وهو ان الشخص بقى ده يتعمل له تاسكس حقيقيه. علشان يتعمل له تاسكس حقيقيه، بيبدا الاكونت مانجر اللي هو استلم خلاص العميل ده، العميل جاله من الشخص السيلز ده. الاكونت مانجر تقريبا في مصر بيدمجوا الشغلانتين مع بعض، في شركات كده بتكون اللي هي البسيطه شويه بتبدا تدمج الاثنين مع بعض. الاكونت مانجر بيشتغل سيلز وبيجيب هو العملاء يعني، وبياخد نسبه تقريبا حاجه زي كده. المهم، فيبدا الاكونت مانجر اللي هو اصلا بيتعامل بشكل مباشر مع العميل، واللي بيديله الشغل وبيتابع معاه وكل حاجه، ده يبدا يتعامل معاه بقى بشكل دايركت، ويقول له تمام مفيش مشكله، نودي التاسك لمين؟ للكونتنت كريتور. كونتنت كريتور يبدا اللي هو تمام ماشي، ده دكتور مثلا، فيبدا يسيرش اكتر عن الموضوع، يعرف اكتر هو بيعمل ايه. يبدا يحاول يطلع بلان استراتيجي وحاجات كده. احنا مش عايزين نخش في التفاصيل دي، احنا بس ايه يعني، هو التاسك راحت له دلوقتي، هو شغال على ان هو يطلع لها بلان استراتيجي، وبيقدم لهم برضو يعني ايه، بيعمل البوستس نفسها اللي احنا هنشتغل عليها في التسويق او في عمليه التسويق نفسها. ويدخل على التور ده يبدا يشتغل فيه، اشتغل على البوستس تمام مفيش مشكله، عظيم جدا. الكونتنت كريتور بيدي البوستس بعد ما ياخد ابروفال من الشركه للجرافيك ديزاينر. في علاقه ما بين احنا وما بين الكونتنت كريتورز يعني وحشه، مش عارف ليه الصراحه، بس هي تقريبا كل الشركات نفس الكونسيبت ديت، اللي هو تلاقي ده متضارب مع ده، اللي هو انا صح انا صح، في علاقه خناقه كده، اللي هو ما تعرفش هي ماشيه ازاي. طب يعني انتوا الاثنين صح، طب بالراحه استهدوا بالله، الموضوع مش وحش. بس هو فعلا العلاقه دي موجوده في كل الشركات، مترسخه ويعني الناس كلها معترفه بيها، مش عارف ليه السبب الصراحه. فكره ان يكون في تضارب ما بين الاثنين، رغم يعني انا عايز اقول على حاجه العلاقه دي انا عديت بيها كاحمد عبد القادر، بس كان في ناس برضو يعني حرفيا علاقتنا لحد دلوقتي جميله جدا. كنا عاملين جو مع بعض كده وتناغم، اصلا احنا يعني تيم، احنا مع بعض تيم تمام، فاحنا المفروض بنطلع حاجه قويه، حاجه سوا. فلو في تناغم ما بيننا هنطلع شغل قوي جدا. طب لو ما فيش تناغم هتلاقي الدنيا باظت، والدنيا وقعت مننا وقعه وحشه قوي بصراحه تمام. لذلك يعني حاول تكون انت علاقتك مع الكونتنت كريتور ده علاقه صحوبيه، ما تتعاملش معاه معامله اللي هو ايه، لا انت اللي قلت لي اعمل كذا. ما فيش الكلام ده يعني. حاول تهدي الدنيا اللعبه معاه كده، وتلاقي الدنيا ايه في اللذيذ مع بعض. هتلاقي ان الموضوع حلو جدا على فكره، وهتطلعوا شغل جامد جدا مع بعض، وانتوا الاثنين هتنجحوا بالمناسبه. يعني انتوا الاثنين بتقووا بعض. فيمكن انت كديزاينر تكون مشكلتك شايف ان هو بيتأمر عليك، يقول لك لا دي مش حلوه، ليه مش حلوه؟ لا دي جميله، انا شايفه انها حلوه. هو الكونتنت كريتور ده بيبقى ليه نظره في البوست نفسه، ليه؟ لان هو مطلوب منه، يعني هو دخل له التاسك اللي هو انا حضرتك انا عايز اتعامل مع العميل الفلاني ده، فهو راح درس العميل ده وراح سيرش وراه وراح كتب كونتنت كامل وراه، لازم يكون فاهم كويس جدا كانه بيتكلم بلسان العميل نفسه. فانت يعني هو مطلوب منه التاسك بشكل كامل، فهو مسؤول الاول على التاسك ده، وبعد كده انت بتخش طبعا في الطور، انت بتساعده تمام. فهو لما يقول لك على تعديل هو مش بيراضي فيك يعني النقطه دي انا يمكن برضو كنت بتضايق في الاول، لحد ما انا فاهم النقطه دي. يعني هو مش بيبرر لي يقول لي لا انا عايزها عشان كذا، لا هو بيقول لي هو العميل ده عاوز كذا، فهو بيفهمني العميل عاوز ايه، مش انا اللي برخم عليك والله انت فاهمين ازاي؟ فالنقطه دي مهمه جدا، فكره الكونتنت كريتور
هو مش بيرضي فيك خالص خالص، لا بالعكس، هو بيحاول يعني يطلع الشغل مظبوط، فبيجي على دماغه وعلى دماغك وعلى دماغ الشركة كلها. فيعني دي طبيعة، يعني حاجة بتحصل في كل الشركات، فاحنا مش هندخل في خناقات مع الناس ديت. فبعد ما الكونتنت بيخلص المحتوى بتاعه بيقدمه لك كديزاينر بعد ما خد ابروفال خلاص من الشركه. فانت بتبدا تاخد الديزاينز او ان انت تاخد البوست نفسها، المفروض بتحللها، او لو عندك اصلا في الشركه على حسب بقى المستوى الوظيفي نفسه. يعني انت مثلا لو واحد ميد ويت، واحد جونيور، واحد سينيور، ممكن يا اما بيخش لك تاسك بشكل دايركت، يا اما بيخش لك على شكل بريف اللي بيحلله الارت دايركتور، او ده وظيفه الشخص الاكثر خبره في المجال يعني موجودين في الشركه. فبعد ما بيخش لك تاسك بتبدا ان انت تتعامل بقى وتشوف البوستس وهتنفذها ازاي وتطلع لها افكار كرييتيف، او انت بتعمل لها افكار بسيطه. المهم تشتغل انت على الديزاينز، والمفروض الصح ان انت تكون عامل حاجه بناء على اللي الكونتنت كرييتور اشتغل عليها، الحاجه اللي الكونتنت كرييتور قال لك هي دي اللي صح، الحاجه دي انا متاكد انها مظبوطه. فالمرجع الاساسي عندك في ان انت تطلع التصميم مظبوط مين؟ الكونتنت كريتور. طب المرجع الاساسي ان انت تطلع التصميم شكله حلو او ما فيهوش اخطاء تصميميه مين؟ الشخص الاكثر خبره، سواء سينيور، سواء اسمها ايه انا لسه قايلها دلوقتي، سواء سينيور سواء ارت دايركتور. ذاكره سمكه طبيعي. طيب، فانت اشتغلت على الديزاينز بتاعتك، خدت الابروف بتاع الحته التكنيكال من الارت دايركتور مثلا على سبيل المثال، راجعته مع الكونتنت كرييتور، الدنيا تمام، بيبدا البوست نفسه يترفع كده اللي هو اتفضل ده شغلك، ده شغل البوست بالكتابه، الكونتنت والديزاين للاكونت مانجر اللي بيتعامل مع العميل. فالاكونت مانجر بياخد الحاجه زي ما هي، احنا في رمضان وكل شويه في انفجارات بتحصل كده، فالاكونت مانجر بياخد البوستس نفسها يبدا يعرضها على العميل بيشوفها. والله هي ساعات بيبقى في عميل رخم يجي يقول لك لا انا البوست ده مش حاسه غير لي البوست ده، بنعمل حاجه تانية، انا مش عاجبني الكلام اللي انتوا عاملينه ده. واحد تاني يقول لك لا تمام ده جميل جدا بس ممكن نضيف كذا عشان انا عايز اعمل كذا كذا كذا. ساعتها بتخش لحته نقاش، وساعتها بنبداوا نتعامل على هذا الاساس. هل يمكنك نشره على اليوتيوب؟ اوكي، بينزل فعلا على اليوتيوب يوم الثلاث يا محمد عزيزي، بينزل يوم الثلاث ان شاء الله. فمن هنا خلاص البوست سواء خدت ابروف او لا، يعني لو ما خدتش ابروف بترجع تاني عن طريق الاكونت مانجر للشخص اللي عنده المشكله، او الشخص اللي عنده حاجه عايز تتعدل، زي مثلا الكونتنت او الديزاينر، ظبط كذا عشان العميل طلبها. بس هنا كده في الفاينل كده ان انت تمام ظبطتها، بيبدا بقى يخش في الطور اللي هو الابروف النهائي برضو تاني من العميل، اللي هو تمام كده اللي انت قصدك عليه، تمام يلا خش على الببلش. طيب خش على الببلش ده ازاي؟ عن طريق ان هو البوستس دي بتروح للشخص اللي ماسك المودريشن، الشخص اللي هو ماسك المودريشن، سواء بقى انت في تيم اصلا بيكون في مفروض تيم مودريشن شغال على البيج نفسها، فبيبدا ياخد البوست دي يبدا يجدولها سكادول على البيج نفسها، ويبدا يببلش. الببلش كده خلاص الدنيا الرحله انتهت؟ لا ده خالص خالص، في رحله تانية بتبدا اساسا بعد الببلش، ودي اللي احنا هنتكلم عنها برضو اكتر باستفاضه دلوقتي، وهي ان البوست خلاص اتجدولت، الموضوع ما انتهاش. الموضوع انت مثلا نزلت البوست، هل كده انتهى؟ لا، في عميل مثلا او في اودينس اللي انت اشتغلت لهم شافوا البوستس بتاعتك وقال لك انا عايز مثلا المنتج، طب هيطلبه منين؟ محدش هيرد عليه؟ لا، المودريشن بيرد عليه. فاحنا جينا هنا لدور مين؟ المودريشن بيبدا يتابع البوستس، بيتابع الكومنتس، يعني يتابع الرسائل، يتابع مع العميل برضو بشكل مباشر، ساعات بيكون في جروب ما بينهم بيتعاملوا مع بعض فيه، بيبدا يشتغل على ان هو يعني يقوم الصفحه، يتابع النتائج بتاعتهم وما الى ذلك. طيب هو البوستس اصلا لما تنزل هتروح للناس اللي مين؟ اللي على البيج، او الناس اللي ريليتد بناء على الكونتنت كريتور اللي اشتغل عليه، مثلا عمل هاشتاجات مظبوطه واشتغل وتعب عينه بقى شويه كده وقعد يدور كويس وطلع طلع كونتنت مظبوط، فيبدا ان هو يطلع لناس جديده بس بيكون عدد قليل. طب ازاي يطلع لعدد اكبر؟ عن طريق السبونسر. طب مين اللي بيشتغل السبونسر؟ الميديا باير. الميديا باير هنا بيبقى دوره ان هو يشتري مساحات تسويقيه، سواء بقى انت بتشتغل على الفيسبوك، بتشتغل على جوجل، بتشتغل على اليوتيوب، انت بتشتغل على تيك توك، اي منصه من منصات التواصل الاجتماعي. الميديا باير بيبدا يعني شوف بقى انت مثلا هتمول هنا بكذا، هتمول هنا بكذا، هو اللي ماسك الخطه التسويقيه بتاعه العميل نفسه في السبونسر. تمام، يبدا يظبط البوستس ديت ويبدا يببلشها از اعلانات، هذا ادفرتايزنج،
بحيث ان هو البوستس دي تطلع لعملاء اكتر. ومين بيتابع معاه؟ المودريشن يبدا يتابع مع الناس اللي بترد، سواء بقى هو متارجت بقى، هو ساعات بيبقى بيهتم مثلا ان البوستس دي تطلع في الرسائل، تطلع في البيجز نفسها. بيبدا يظبط طبعا في درجه فهم الميديا باير نفسها، او الشخص نفسه اللي شغال ميديا باير للدنيا ماشيه ازاي. بتطلع يا اما البوست في حته قويه جدا، يا اما بتوقع البوست وبتبقى على فلوس على الفاضي بتترمي في الشارع. يعني هي بتبقى بناء على خبرته وفهمه هو نفسه. نيجي بقى النقطة بعد كده. برضو احنا اتكلمنا عن الميديا باير، واتكلمنا عن مودريشن، واتكلمنا عن ديزاينر والكونتنت كريتور والاكونت مانجر. لو الشركة قوية شوية بتشتغل مثلا في المواقع، لو عندهم مثلا العميل نفسه عنده ويب سايت وكده، فبيكون في شخص مسؤول عن السي او ده، وهو ان الموقع نفسه يطلع في محركات البحث، ان الموقع نفسه يقترح لناس تانية مثلا، او البيج نفسها تقترح لناس تانية. طبعا دي مش في كل الشركات اللي موجودة في مصر حقيقي، غير الشركات الكبيرة مثلا شوية. الشخص ده يعني برضو نفس النظام انا بعملها على اليوتيوب. بالنسبه السي او نفسها، وظيفه السي او هي ان انت تطلع المحتوى بتاعك، الحاجه بتاعتك على محرك البحث. انا مثلا بشتغل على يوتيوب ان انا اقدر اخلي المحتوى يقترح والمصممين اكتر وهكذا. فهو وظيفه السي او مهمه جدا، بس مش كل الشركات بتهتم بيها قوي. طيب، حصلت مشكلة مثلا ما بين الأشخاص اللي جوه، حصلت مثلا واحد عاوز يترقى، واحد عايز فلوس أكتر، بيروح لمين؟ المظبوط، الاتش ار اللي هو موجود في كل الشركات. وانا بصراحه يعني انا كاحمد ما بحبهمش يعني، او كان ليا تجربه معاهم مش لذيذه. بس لا، بصراحه اتعاملت مع ناس فيهم يعني حقيقي بجد غيروا لي مفهومي عن الاتش ار. ناس لذيذه جدا، وناس فعلا محترفه، مش مجرد ان هم ناس بيتعاملوا كده وخلاص ان هم احنا اتش ار تحسهم كده اللي هم بيرازوا فيك. بس لا، في ناس تانية ما بترازيش، في ناس بتتعامل عادي جدا، مش ميري، بس في نفس الوقت ايه، معاملة حلوة، معاملة لذيذة جدا. انا بصراحة حبيتهم قوي. فهي برضو نفس النظام بيتقال عليك، انت ديزاينرز دول رخمين، او انت ممكن تخلي الديزاينرز دول حاجة جامدة جدا. فحاول تهتم باسلوبك في التعامل مع الناس، هيفرق معاك جدا، وهيدي انطباع حتى للشخص اللي قدامك. لو انت خلصت شغل معاه قدام بعد ما سبت الشغل مثلا، لا والله احمد ده تعامله حلو جدا وشغله حلو، يلا بينا على احمد حلو، فهيجيب لك شغل اكتر. فتعاملك مع الناس حاول تهتم بيه جدا، هيفرق معاك بدرجه كبيره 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 فوق ما تتصور يعني. فرحنا لجزئيه الاتش ار، وان هو الشخص اللي هو بيظبط الدنيا بقى، بيشوف الاوراق، ساعات كمان اصلا بيتابع مع الراجل بتاع الخزنه. طبعا مش هنتكلم عن الخزنه، احنا كده دخلنا في الشركه صرف يعني. فاللي هو يعني بمرتبات، بيحسب المرتبات، بيتابع الدنيا ماشيه ازاي وهكذا. هو بيدي التقرير بتاعه للراجل اللي ماسك الخزنه مثلا، مسؤول الخزنه، او لو هو اللي ماسك اصلا مرتبات، او الفاوندر هو اللي ماسك المرتبات، على حسب. احنا بنتكلم برضو ايه في الواقع بتاعنا اوريدي، الناس بتشتغل على اساسه. محمد عزيزي، تسويق الفروسي، هو ميديا فايرال ولا ايه؟ ما فهمتش محمد حقيقي بجد. طيب خير، حاول توضحها كده. فهنا كده احنا تقريبا خدنا يعني حاجة مبسطة كده عن اللي بيحصل. بس خليني نشوف مثلا تعاملك انت مع بقية الناس، وازاي انت ممكن تستفاد منهم. يعني لو بصينا مثلا تعاملك مع الكونتنت كريتور، لو انت تعاملت معاه بشكل مظبوط وحبيتوا بعض، او يعني مش قصدي تحبوا بعض يعني اللي هو لا، يعني تعاملتوا معاهم بشكل قوي لدرجه ان انت خلاص بقى يعني ايه، متعودين على بعض، عارفين الدنيا ماشيه ازاي، تيم مع بعض بمعنى اصح، عرفتوا توصلوا للجزئيه دي، فانتوا هتطلعوا شغل كويس جدا. ليه؟ لان هو هيبقى فاهم العميل ده رايح فين، عارف يوصل لك المعلومه كويس، فانت هتوصل لك التاسك كويس، فانت هتطلع شغل يكون قوي وجامد. دي نقطه مهمه. تعاملك مثلا مع الاكونت مانجر، وهو مثلا لو جاب لك التعديل مثلا وقال لك معلش عدل لي كذا، فمن هنا انت اصلا هتاخد التعديل بشكل ايه، مش هتاخده على صدرك اللي هو انت ازاي تعدل عليا اللي هو ايه، انا ديزاينر قد الدنيا. لا، انت فهمت بقى الدنيا ماشيه ازاي، فهتلاقي نفسك لما تتعامل معاه كويس. على فكره بالنسبه انا جالي شغل قبل كده عن طريق الاكونت مانجرز، اكسب الاكونت مانجر، اكسبوا الناس اللي حواليك في الشركه. الناس دي مش اعدائكم، الناس دي بتشتغل زيهم زيك، بيحاولوا برضو ايه يعني. انت لو فهمت البروسيس اللي احنا لسه بنتكلم فيها ديت، هتلاقي نفسك بتتجاوز عن حاجات انت الاول كنت بتقف عندها، تحس اللي هو ايه ده، انا ازاي كنت بفكر كده ازاي كنت بتعامل مع الناس دي كده، ده هم طلعوا فعلا صح، انا اللي كنت فاهم غلط، او انا ما كنتش واصل لي المعلومه بشكل صح. فتعاملك مثلا مع الشخص
انت مش هتتعامل مع مودريشن على ما اعتقد، بس انت ممكن تتابع. يعني هقول لك، بحب قوي فكره ان انت تخش على البيج نفسها بعد ما تخلص الديزاين بتاعك وتشوف ان هو نزل، تبص مثلا على التفاعل معاه، تشوف مثلا الكواليتي بتاعت البوست. ساعات اصلا البوستس بتنزل مبكسلها، مثلا لو حد خدها كوبي وخلاص وراح عاملها ببلش دايركت فبتبكسل. اكيد انا لاحظت النقطه ديت على مدار شغلي مع شركه من الشركات لمده فتره طويله. حصلت تقريبا 3-4 مرات كنت انا اللي بدخل اقول لهم يا جماعه البوستس مبكسله ليه. تمام، انت اوريدي اصلا وانت شغال بقى يعني في حياتك اليوميه، لو قلنا على خطوات التصميم، فانت المفروض بتبص على البيج عشان تعرف هم ماشيين بستايل شكله ايه مثلا، عشان ما تبعدش قوي او ما تعملش حاجه شاذه عن ستايل البيج. فانت بص برضه على البوستات اللي بتنزل عشان هتفرق معاك جدا يعني. طيب احنا كنا بنتكلم على تعامل الديزاينر نفسه في اطار الشركه نفسها. فانت بتتعامل مع الكونتنت كريتور، بتتعامل مع الاكونت مانجر في بعض الاحيان. حافظ على معاملتك معاهم، افهم الدنيا ماشيه ازاي عشان ما تخسرهمش. هتكسب فلوس، او يعني هتكسب فلوس على فكره، هتكسب فلوس عن طريق الشغل اللي هيجي لك عن طريقهم. فبص خلي نظرك بعيد شويه، ما تضايقهوش على تعامل بسيط ممكن انت تشخصنه قوي كده. لو انت عايز تبوظ لي الشغل، انت اللي عايز تطلع تصميم شكله وحش. لا هو مش هو يعني. الكونتنت مانجر بياخد تعديلاته منين؟ من العميل، ما بيقولش رايه الشخصي. كمان الكونتنت كريتور هو ليه رايه الشخصي، لان هو اوريدي المسؤول عن الشكل النهائي. تمام. خلينا ندخل اكتر في الجزئيه بتاعت التعامل ما بين الكونتنت كريتور، وده اللي هو الحته اليمين بتاعتك وانت الحته الشمال بتاعته، اللي هو انتوا الاثنين بتكملوا بعض، وانتوا الاثنين بتطلعوا شغل لازم يكون متناغم مع بعض. ازاي بقى التناغم ده يا سيدي؟ طيب التناغم ده هو كتب البوست نفسه. البوست ده عبارة عن كلام بيتكتب عادي خالص زي الديسكريبشن بتاع الصورة. فانت بالنسبة لك يا عم انت كاتب الكلام، انا اللي طالع عيني في التصميم وقعد اجيب بقى ماتيريال واقعد اشتغل على التصميم واطلع حاجة قوية جدا وبيتعب وبعمل وبخلي واسوي. انت بتعمل ايه اساسا؟ لا هو ليه دور كبير جدا، وفي دور مشترك ما بينكم. لو التناغم ده ما بينك وما بينه موجود، هتشوف التناغم ده في البوست النهائي. لو التناغم اللي ما بينك وما بينه مش موجود، هتلاقي البوست خربان ومعفن ولا ليه اي ستين لازمه. ليه بقى؟ اتكلمنا قبل كده عن النقطه ديت مع بعض هنا في السيرفر يمكن، يعني خلينا نعيدها بشكل سريع. الشخص اللي بيلف على السوشيال ميديا لما بيلف كده معاك فرصه 3 ثواني علشان يقف بسبب التصميم بتاعك. يعني انا بلف اهو، تمام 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 عظيم، انا شفت الديزاين بتاعك فشدني، معايا 3 ثواني. يا اما هيشدني وادخل اشوف البوست واتعامل في البروسس اللي انا هتكلم فيها دلوقتي، يا اما لا كل سنه طيب البوست ضاع، وانا شغل بقى الكونتنت كريتور والميديا باير والاكونت مانجر وكل الكلام ده على الارض. تمام. فانت معاك 3 ثواني، دول 3 3 ثواني ان انت توقف لي الشخص ده يبدا يشوف الديزاين. طب شايف الديزاين واقف عنده، بعدين تبدا معاك بقى انت برضو فرصه ان انت توزع عين الشخص وهو بيبص على التصميم في كل حته زي ما انت عاوز، زي ما انت يا ديزاينر عاوز، زي ما انت ما بتخدم الفكره بتاعت البوست نفسه عاوز. ازاي؟ انت مثلا عايزه اول حاجه يبص عليها المنتج اللي انت بتبيعه، بعد كده تي او في، بعد كده قوه المنتج نفسها ماشيه ازاي والدنيا ماشيه ازاي في الديزاين، بعد كده يبدا يشوف بقى الباك جراوند وشغل التفاصيل اللي حواليها، ولكل حاجه بتكون ليها برضو ايه هدف او تارجت سوري. فاللي هو خلاص عينه اتوزعت على الموضوع، بيبدا يروح يبص مثلا ايه، يراجع تاني تي او في مثلا ايه منتجنا مفيش منه 2 مثلا مع كذا. فانا عايز اعرف اكتر عن المنتج، لان المنتج ده شدني فعلا. هعمل ايه؟ هروح اقرا البوست اللي عمله مين؟ الكونتنت كريتور اللي هو اصلا الاسيستنت بتاعك او بتاعتك. فهروح اقرا البوست، فبيبدا عنده حاجه اسمها هوك. ده الشخص الحاجه اللي هي بتجذب الشخص ان هو يكمل قرايه، اللي هو مثلا مشكله عندك اللي هو هل كنت تعاني من كذا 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 الان في كذا كذا، ويبدا بقى يدخل في الموضوع نفسه. وده الكونتنت اللي هو كاتبه، فبيبدا يعني يكتب تفاصيل باشكال معينه بطريقه معينه تجذب الشخص ان هو يكمل قرايه. بعد كده يدخل في الاخر لحاجتين: السي تي اي الكول تو اكشن، وهنا اللي هو مثلا اشتري الان عن طريق رسائل الصفحه، يدخل كلمنا على الصفحه، سيب كومنت وهنرد عليك. دي حاجه اسمها سي تي اي او الكول تو اكشن، او مش او سوري زائد الهاشتاجات اللي هي بتساعد اصلا الالجوريزم بتاعت الفيسبوك مثلا على سبيل المثال ان هو يفهم البوست ده بيتكلم عن ايه، فيبدا يقترحه الناس مظبوطه يعني. فلولا دورك ما كانش الكونتنت بتاعه هيتقرا، ولولا دوره ما كانش البوست ده هيبقى ليه قيمه. فانتوا الاثنين بتاسستوا لبعض. يمكن هو بيتعب كمان عشان يحط لك اصلا البوست نفسه. هو يعني انت بيبقى مطلوب منك ان انت تصمم، بس بتصمم ايه؟
من غير الكونتنت كريتور انت هتطلع عينك. يعني ممكن في عملاء حاليا بيشتغلوا على الفكره دي، ان هو يقول لك لا انت عيش حياتك، انت روح شوف صفحات مثلا منافسين وخد منها بوستات واعملها انت بشكل مختلف وبتاع. هو بيريح دماغه، لكن انت من غير الكونتنت هيطلع عينك حقيقي، هيطلع عينك جامد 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 حرفيا. فيعني خلي الكونتنت ده من دلوقتي، من ساعه ما انت شوف دلوقتي، سواء الناس اللي معايا على الديسكورد دلوقتي، سواء الناس اللي بتتفرج على اليوتيوب، خلي عندك دلوقتي هدف اللي هو لا خلاص الكونتنت فيديو ده انا فهمت انت طلعت صاحبي جدا، ابعت له الفيديو ده قول له انت صاحبي جدا يا صديقي وخلاص، انا فهمت الدنيا ماشيه ازاي. فدي نقطة مهمة. علاقتك مع زمايلك في الشركة بجد حسنها، لأنهم مكسب في إن أنت تطلع شغل كويس يتحسب لك وهيتحط عندك في البيانس أو في البورتفوليو بتاعك. مكسب إن هو ممكن الناس دي تجيب لك شغل جديد طالما أنت تعاملك معاهم كويس وشغلك كويس في نفس الوقت. فليه لا؟ الناس دي بتشتغل برضو فريلانس. يعني أنا مثلا اعتبرني مثلا واحد كونتنت كريتور، جالي شغل واحد عايزني أكتب له محتوى، بس أنا محتاج ديزاينر، ما عندكش واحد كويس؟ طب والله في عمرو خالد كان كويس معايا جدا. في عندي هالة كانت شغاله معايا كويس جدا هناك، ممكن ارشحها لك، حلوه جدا. ممكن عندي محمد ياسر، معايا اشخاص كتير، لا الناس دي كويسه جدا، اتعاملت معاهم في الشركه. والله بجد يا جماعه، بجد الصواريخ بتاعت رمضان دي عشان انا تعبت بجد. احسن ناس كنت كويسه دي حصل يا مرنا. ففي عندي فلان ده شخص شاطر، شخص يعني مثلا تعامله كويس، بيطلع ديزاينات كويسه جدا حلوه جدا. فانت ليه؟ عشان انت تعاملك معاهم كويس. منه طبعا بتدور على الشغل انا عارف. طيب فانت تعاملك مع الناس ده هيكسبك حاجات كتير جدا انت ممكن ما تكونش واخد بالك منها. فما تشخصنهاش يا صاحبي، وشوف الغلط واعمله. تمام. عظيم جدا يا مرنا، ماشي تمام. فدخلنا هنا في الجزئيه بتاعت ان احنا عرفنا دلوقتي انت الدنيا ماشيه ازاي معاك في التاسك نفسه، التاسك بيعدي ازاي من الشخص نفسه بتاع البيج صاحب الشغل نفسه، ازاي بيعدي على الديزاينر عن طريق الكونتنت كريتور، وقبليه الاكونت مانجر، بعد كده ازاي بيبلش، وايه وظيفتك اصلا كمصمم سوشيال ميديا في البوست نفسه، والتناغم ما بينك وما بين الكونتنت كريتور عامل ازاي، وازاي ان ده ممكن ينقلك في حته تانية جنب السوفت سكيلز بتاعتك اللي انت لازم تهتم بيها. بالمناسبه في فيديو عندي على القناه عن السوفت سكيلز، هو يمكن تحسه مش مهم بس لا يعني ده فيه عارف اهميه من تحت لتحت ما حدش واخد باله منها. فانت لو ما شفتوش برضو سواء على اليوتيوب سواء هنا دلوقتي يا شباب، بجد السوفت سكيلز مهمه جدا جدا جدا، هتكسبك فلوس وهتكسبك اشخاص، والاتنين بيكسبوا بعض. اكسب اشخاص كتير هتكسب فلوس كتير، اخسر اشخاص كتير هتخسر فلوس كتير. انا بقول لكم بناء على يعني معرفه كبيره. نفسي اعرف هم بيجيبوا فلوس الصواريخ دي منين. بجد والله عشان انا تعبت بجد من كتر الصواريخ اللي بتنضرب. طيب خير، انا جالي اوفر من شركتين ومش عارف اعمل ايه، نقي الانسب. انت قدامك يمين في مزايا، شمال في مزايا، يمين في مشاكل، شمال في مشاكل. ورقه وقلم كده حطهم قدامك، دي مزايا كذا ومشاكلها كذا، دي مزايا كذا ومشاكلها كذا، وشوف انهي الانسب فيهم مع الاستخاره بس. خلاص ده رد السؤال حرفيا. طيب ممكن تبقى تعمل حلقه عن توزيع الاضاءه والظل؟ ده كده في حلقات تكنيكال كتير جدا هتتعمل ان شاء الله على القناه، يعني حرفيا باذن الله انت مش هتحتاج قناه تانية اصلا غيري ان شاء الله. هل متاح هاله السؤال اللي فات ده بتاع علي غزالي، تمام. هاله بتقول هل متاح ان الشركات تسمح بالشغل اونلاين مثلا اغلب الاسبوع؟ والله يا هاله هقول لك، انا كاحمد انا بقالي تقريبا 3 سنين شغال ريموتلي، ما بنزلش الشركه. ممكن اروح مثلا قبل كده 3 سنين او 4 كمان والله، ممكن اروح الشركه في مره كده اللي هو السلام عليكم ازيكم عاملين ايه، ممكن اشتغل من الشركه هناك في يوم، ممكن اقعد معاهم بس كده كزياره، وبيكون يوم اجازه كده هديه من الشركه كمان ساعات ليا. ده بناء على ايه؟ بناء على ان انا اثبتت نفسي فعلا ان انا ممكن اشتغل من البيت واقدم اللي اقدر اقدمه. دي نقطة مفصلية. فالكواليتي اللي انت بتقدميها ان انت اصلا بتقدمي حاجة كويسة جدا الناس عايزاها، فتقدري تتحكمي. طب انت ما بتقدميش حاجة مميزة، ممكن كمان تأثري في شغلك، فطبيعي مش هشغلك فول تايم ريموتلي. فالنقطة دي مهمة ان انت تهتمي ان انت تثبتي نفسك في الريموتلي، حتى لو اشتغلتي مثلا 3 ايام ويوم و4، 3 ايام من البيت و4 من الشركة، فاثبتي نفسك في الثلاثه. بعد كده تقدري بقى بعد كده لما تثبتي نفسك ان انت شغاله في البيت احسن كمان من الشركه، فلا هو طب خلاص يا هلا خليكي هناك، انت هتوفري علينا كهرباء اصلا، انت فاهم قصدي ازاي. فلا متاح جدا، وفي ناس بتشتغل كده بس مش كتير. يعني انا يمكن انا فارض لما باجي اقدم في شركه انا بفرض ان انا بشتغل ريموتلي، انا مش بنزل من الشركه، تمام.
فلما بيقول لي مثلا لا والله ما عنديش الاوبشن ده، هنقول له تمام مفيش مشكله. انا بقول له كده تمام مفيش مشكله، لو لما يبقى عندكم تقدروا تتواصلوا معايا، ما انا مش هقدر انزل. فانا بفرض ده ليه؟ لان انا اوريدي اثبتت نفسي الحته دي. فانا معلش انا مش هقصر معاك، انا برتاح اكتر، انا شغال من البيت، بقدم اكتر، بكون بطلع حاجات احسن. فاللي هو ليه لا؟ مثلا انا عندي مزايا اكتر في الموضوع ده. ساعات بيقول لي لا والله اصل احنا ما فكرناش في حاجه زي كده، نقول له طب فكروا فيها وبقى كلمني، برضه عادي ما فيش مشكله. ميرنا ممكن تعملها حلقه عن ورك لايف بالانس؟ ان شاء الله يا ميرنا، حاضر ان شاء الله. تمام مودريشن اللي جنبك دي تمام خلصان. تمام ان شاء الله. فبس يعني لو عندكم اسئله تانية تقدروا تسالوها، وهنختم على كده تقريبا. مفيش اصلا حاجه تانية. انا فاكر ان انا قلت لكم العنوان، احنا قلنا رحله التاسك في شركه التسويق ده دن خلاص. قلت هنضيف حاجه كمان، كانت هي ايه؟ تعاملك مع الناس اللي حواليك، قلناها. فتمام جدا. لو مفيش اسئله هنختم على طول كده بشكل دايركت، نقول لكم كلمتين وهنقفل على طول. لو حد عنده سؤال يقدر يساله. طيب حابب اكد على الناس اللي موجوده معانا، اللي بيتفرج على البودكاست دلوقتي، فلو انت حابب ان انت تشارك معانا هنا، تقدر تدخل معانا على الديسكورد. حرفيا افاده كبيره جدا، واتمنى من الناس اللي موجوده معانا لايف دلوقتي ينزلوا برضو يكتبوا على الحلقه ديت، يعني زي ان هم بيستفادوا من الديسكورد. في رمضان، بما اننا في رمضان وشهر كريم وكده، ففي كل يوم الساعه 11 قراءه قران. فلو حابب تدخل معانا برضو، يعني اتمنى ان شاء الله بناخد جزء كده يوميا بنقروه مع بعض وبنخلصوه. فاتحمس لحاجه زي كده، ربنا يعني يهدينا جميعا ان شاء الله. احنا مش يعني السيرفر مش ديني نهائي، بس يعني ايه اكسبشن كده رمضان ان شاء الله. السيرفر برضه هتلاقيني موجود، هتلاقي في ناس هنا ما شاء الله عليهم بجد خبراتهم برضه مش وحشه، خبراتهم كويسه. في ناس كتير عاوزه تستفاد، ما تتكسفش ان انت تدخل، هتلاقيني موجود جوه. لو مش موجود جوه اعمل لي منشن، هتلاقيني موجود برضه. ده حاجه اساعدك باذن الله. مش بتاخر على حد، الحمد لله يا رب، يعني يديمها نعمه. فما تنساش الكول تو اكشن بتاعنا، ان انت ايه تنزل تعمل سبسكرايب، فعل زر الجرس. نشوفك على خير يا صديقي في البودكاست الجاي. لا بودكاست ايه، في استشارة تصميمات يوم الجمعه الجايه. وحاول تشارك معانا في استشارة تصميمات عشان تطور نفسك اكتر واكتر. اشوفك على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.